السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. كنرحب بكم من مدينة الحسيمة. اليوم في هذا الفيديو غنبارطاجي معكم واحد الشاطئ اللي معروف بزاف هنايا في مدينة الحسيمة. هو هذا اللي كتشوفوا معايا. انا دزت من الطريق باش تشوفوا، صورت معكم من الفوق باش تشوفوا الطريق كيفاش عامله هاد المنعرجات، ولكن صراحة المنظر مزيون بزاف. هذا هو شاطئ سفيحه. كتهبطوا في هذا الطريق ملي كتجيو من امزورن ولا مدينة الحسيمه. هو راه عنده جوج ديال الدخلات، هذه راه كنجيو من الحسيمه، كاينه واحد الدخلة اخرى كتجي عاوتاني من امزورن. فشاطئ السفيحه معروف، كتبان فيه ديك جزيرة انكور. المهم راه شفتوها معايا في فيديو، كاينه في وسط البحر. هذا هو البحر ديال السفيحه. فخليكم تبعين الفيديو، واخا فيديو صراحة قصير ماشي طويل بزاف، فقلت علاش لا جينا لهاد البلاصة باش نتساراو شوية، نشوفوا الاجواء شاطئ السفيحه في شهر 6. وفخليكم متابعين الفيديو. السلام عليكم متابعين، نتمنى ان شاء الله تيري مليح. نارو صدت واكيكم الاجواء نتنقير بحال السفيحه داكسي ودن، ولكن عادي عما شي حرام وخا شعني 7 شعني 8 نارا والو فويت رغط شي حاجة وسجنو فويت والو. لانتني ولا نسوني غتصوات شي حاجة داك الموت باش تكسر شي ولد زكاره. نوخا قايله انت ريستورانتي ثمني دا شوية تسمى غاسفي حتى في نتزرمات. قاجن ريستوران سبحان الله دغمي تكج دي دفستش رجعت تسوا شي حاجة الجزيرة. ثم سبحان الله طوماطيش ثاني تنعاود ربصر زاه الحباق تنين نكري عاود كلشي الزود داني تين المليح. خزام الفكرة يا شحال جات سبحانت الديكور تسمى زيرو بحار من الميس فوق فكرة سبحانتي التزيين مية الباراسولات وتوي مش خيج شكل جوحه مش سويتي كنديا تصحت صراحة الفكرة يا عاود ما عادش لما خسر كندي واد جمعام خلاص نقارن يغرر مربحة منين وسين غير سمتن اثنتي من الديكور صراحة ولاتي بزاف الاصلاحات كنت بحيا سفيحه امروغ الاقوى سينا باراسولاتي. المهم يمكن ديجا لاقم ديال ميزي شو عندي شي بزاف الجهتين باش الصراحة عدرن بزاف الديكورات ديال الديكور اللي ما شاء الله خطير. خزر نعاودوا الاقوى سم خدوتين ديال سبحان الله. قالوا خاطو كيكم زيبو كيدان زاتيني جن ريستورا سيدي نتغدى ذانيتين كيكم شي حاجة المنظر قريري. قالوا خصني صغ اغي تروسي داكي بوكيدار عايز نزل كيف نجاده خاصها غي سيوزال غي عادي غاسنا تدروسي مشا قداده وشي تدرا روخا حدا يغميت فيني تروسي في المتعجب ميت فيني هادو جنوا فيني قجا قمل فيها قدام موجود الطريمه. يا بسم الله. ها تاوي ميل فيها سندبو كده انا قدام موجود سندم مكان هو عمل فيها يا غي روح حيوذس غي سيوزان غي وحدس كلشي قدام موجود عند.